السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نصح معكم ليكزيرسيس 5 من ليكزامان ناسيونال 2010 لا سيسيون دو غاتراباج. هاد ليكزيرسيس هذا عليه 8 تاع لي بوين. الا رديتو البال هنا درت لكم ناقص 1.5 على 1.5 لان في ليكزام نورمالمون كاينه حتى لا كيستيون 5. الا رديتو البال هنا حبست غير في لا كيستيون 4. في ليكزام راه كاينه حتى لا كيستيون 5. شنو فيها لي زانتيغرال. هنا غندير معكم هاد لا كوريكسيون قبل ما ندير معكم لي زانتيغرال. دونك غنخلي هاد لا كيسيون 5 تندير ليها فيديو بوحدها ونرجعوا ونبداو على بركه الله. دونك ليكزيرسيس فيه جوج تاع لي بارتي، فيه لا بروميير بارتي وفيه لا دوزيام بارتي. نبداو بلا بروميير بارتي. دونك في لا بروميير بارتي شنو قالوا لنا تمايا؟ سوا جي لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور لانترفال ouvert 0 plus l'infini par. Donc on a j de x est égal à quoi? Est égal à x à la puissance 3 moins x moins 2 ln de x plus 3. هذه هي la fonction j. La première petite âge قالوا لنا vérifier que. Donc غنديرو هنا vérifions que et 3x à la puissance 3 moins x moins 2 est égal à quoi? X moins 1 le tout facteur de 3x carré plus 3x plus 2 هادشي pour tout x appartient l'intervalle 0 plus l'infini. مزيان. دونك اول حاجه باش غنبدا غندير سوا x appartient لهاد الانترفال اون. دونك شنو غندير هنا؟ كاينين تقريبا شي 3 تاع لي ميثود. كاين اللي غيمشي يديفلوبي هادي ويمشي من اخر، كاين اللي غيمشي يبدا من هادي ويحاول يلقى هادي. هي اسهل طريقه واللي مسربيه هي تمشي دير الديفلوبمون هادي وتلقى هادي. كاين اللي غيمشي لهادي وغيدير لا ديفيزيون اوكليديان تاع هاد البولينوم بار اكس موان 1، وكاين اللي غيمشي من هادي وغيحاول يفاكتوريزي ويحاول يوصل لهادي. مزيان. السهله فيهم هي تمشي لهادي ودير الديفلوبمون وتحاول توصل لهادي. دونك قلنا هذه هي السهله وهي السريعه. دوك اش غدير هنا؟ غتبدا تديفلوب. دونك اكس في 3 اكس كاري هي 3 اكس على بيسونس 3، اكس في 3 زيكس هي 3 زيكس كاري بلس 2 زيكس موان 3 اكس كاري موان زاف موان هي موان 3 زيكس هي موان 2. غتجي لهنا غدير هي 3 اكس على بيسونس 3. هنا هادي مع هادي غتمشي وغتبقى لنا موان 3 زيكس بلس 2 زيكس اللي هي موان اكس وموان 2 ها هي. ودونك كتب ليهم هادشي، كتب ليهم. دونك هادي راها صحيحه بوغ توت اكس ابارتين لهاد الانترفال. هادي ميثود. كاينه ميثود اخرى قلت لكم اشنو غنديروا؟ هي غتمشي لهادي وغدير لا ديفيزيون اوكليديان. غدير لا ديفيزيون اوكليديان تاع 3 زيكس على بيسونس اكس موان اكس موان 2. غدير لا ديفيزيون اوكليديان على اكس موان زا على اكس موان زا ماشي على هادي. وغادي تلقى في هنايا في الكوسيون غادي تخرج لك 3 اكس كاري بلس 3 زيكس بلس 2، وهنا فاسميتو غتخرج لك 0. غتقول لهم دونك المقسوم عليه كيساوي المقسوم في الخارج زائد الباقي. دونك كتب هادي مزيان. وكاينه لا تخوازيام ميثود هي ديال انا نحاول نمشي من هادي ونحاول نوصل لهادي. دونك قلنا هادشي دابري ملي دير سوا اكس قلنا شنو 3 اكس على بيسونس 3 موان اكس موان 2. لاحظوا معايا هاد اكس على بيسونس 3 اكس على بيسونس 3 شحال خصها باش تولي؟ دوك راه خصني نفاكتوريزي. خص تبان ليا اكس موان زا. دوك خص تبان ليا هنا موان زا، ولكن ردوا معايا البال هنا عندي 3. دوك غادير هنا 3 في هادشي من اخر عطاتنا هي 3 اكس على بيسونس 3 موان 3. دونك خصني هنا موان 3. دونك اش غندير هي 3 اكس على بيسونس 3 غادي ننقص واحد 3 وغندير موان اكس، ولكن ها هي موان 2، ولكن هنا درت موان 3 خصني نزيدها حيت ما كانش عندي ديك موان 3. دونك هنا غادي نفاكتوريزي بديك 3 عطينا اكس على بيسونس 3 موان زا. هنا غتعطينا موان اكس بلس 1. علاش بلس 1؟ لان 3 موان 2 غتعطينا هي
3. اشنو غندير هنايا؟ غادي نمشي نفاكتوريزي. هذه راها ايدونتيتي روماركابل، هي ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. نقدر ندير هنا لا بيسونس 3. الفاكتوريزاسيون تاعها هي اكس موان زا لو تو فاكتور تاع اكس او كاري بلس اكس بلس 1. مزيان. وغنمشي هنا وغادي نفاكتوريزي بالموا، عطيني اكس موان زا، هنا مو اكس هي والموا معلومه تعطينا بلس 1. عندي اكس موان زا هنا وعندي اكس موان زا، غادي نفاكتوريزي بها. ملي غادي تفاكتوريزي بها غيخرج لك هادشي اللي كاين هنا. دونك عطيتني اللي غتبقى لك هي 3 اكس او كاري. ما تنساش راه كنشرب 3 بلس 3 اكس بلس 3 في 1 اللي هي 3. عطيتك هنا موا اكس، لا هنا راه فاكتوريزي دونك غتبقى لنا موان زا. دونك الا ملي غتفاكتوري غتبقى لك غير الموا اللي هي موان زا. ملي غتحسب هادي راه هي هادي 3 اكس. شنو هي 3 موان زا؟ راه هي 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم. انا نحاول نمشي معكم لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا مونطري كو بور توت اكس ابارتي لهاد لانترفال اوفير راه عندنا لا ديريفي تاع جي بريم هي الا رديتو معايا البال قبل بعد هاد ابتداء عليها 0.25. بالنسبه لهنايا قالوا لنا ديتيرمينو نمونطريو بان لا ديريفي تاع جي راه هي هادي. دونك اول حاجه الا رديتو معنا ما قالوش لنا مونطريو بان جي راه ديريفابل، قالوا لنا غير كالكولو لا ديريفي. دونك غندير سوا اكس ابارتيان لانترفال اللي عطاونا اللي هو لانترفال اوفير 0 بلس انفيني، ندير اون وغادي نمشي نكالكولي جي بريم دو اكس اللي هي x à la puissance 3 moins x moins 2 ln de x plus 3. هادشي كامل غنديرو ليه لا ديريفي بارابور à x. دونك لا ديريفي تاع x à la puissance 3 هي 3x كاري، لا ديريفي تاع moins x هي moins 1، هنا moins 2 ها هي، ولا ديريفي هنا عندي كونستونت فوا فونكسيون، لا كونستونت كنخليها، ولا ديريفي تاع ln de x هي 1 sur x، ولا ديريفي تاع الكونستونت اللي هي 3 هي 0. مزيان. دونك اش كتلاحظوا هنا شنو عطاونا هنا؟ عطاونا اكس في الدينوميناتور. دونك ديما رد البال فين خصك توصل. هنا عطاونا اكس في الدينوميناتور. دونك اش غندير؟ غنمشي نرجع لي دينوميناتور كوما هو اكس. دونك عطاتنا غنملتيبلي هنا في اكس وغنقسم على اكس. دونك عطاتنا 3 اكس على بيسونس 3 على اكس موان 1 سور اكس، وهنا غتعطينا موان 2 سور اكس. دونك عندي الدينوميناتور كوما غادي نحتفظ به. عطاتنا هي 3 اكس على بيسونس 3 موان 1. لعبكم هنا درت واحد الخطا، هنا غتعطينا موان اكس على اكس. دونك هنا موان اكس موان 2. وإلا رديتو البال في لا كيسيون اللي قبل راه مونطرينا بان 3 اكس على بيسونس 3 موان اكس هادي راه هي هادي. دونك غنمشي نعوضها بداكشي اللي كتساوي لا فاكتوريزاسيون تاع هادي راه هي اللي درنا اللي قبل. دونك عطينا هي اكس موان 1 لو تو فاكتور تاع 3 اكس كاري بلس 3 اكس بلس 2. هادشي كلشي على اكس. نتمنى هادشي يكون مفهوم. غنكتب هنا دونك جي بريم دو اكس اتيكال اكس موان 1 لو تو فاكتور تاع 3 اكس كاري بلس 3 اكس بلس 2 لو تو على اكس. هادشي بور توت اكس ابارتي لهاد لانترفال فين نخدم 0 بلس انفيني. مزيان. La deuxième question, petit a. Que nous vérifions que H. Donc, أول حاجة اش غندير soit x appartient à l'intervalle 0 plus infini ouvert. Donc قالوا لي مونطري بأن هادشي راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك باش يكون هادشي ستريكتومون بوزيتيف دونك عندي هنا كوسيون. دونك كاينين جوج حالات، يكون النوميناتور والدينوميناتور بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف ولا بجوجهم يكونوا ستريكتومون نيجاتيف. هنا كيدير اكس راه بارتي لهاد لانترفال دونك كيدير اكس ستريكتومون بوزيتيف. دونك باش يكون هادشي كامل بوزيتيف ضروري خص تكون هادي حتى هي ستريكتومون، ضروري خص تكون هادي حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك باش غادي نمونطريها ستريكتومون بوزيتيف غادي نمشي نشوف الدلتا. قلنا الدلتا تاع 3 اكس كاري ديسكريمينو بلس 3 اكس بلس 2. دونك هي بي كاري اللي هي 3 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 3 فوا سي اللي هي 2. دوكا تعطينا 9.
هنا 3 ولا نديرو 4 فوا 2 اللي هي 8 فوا 3 اللي هي 28. المهم هادشي كيفاش غيخرج شي ستريكتومون نيجاتيف، غيخرج ستريكتومون نيجاتيف. مزيان. دونك الا خرج لك دير ستريكتومون نيجاتيف، دوكا شنو هو لو سين تاع هادي؟ غندير هنا كوم. دوكا شنو ملي كتكون عندك بينو اولا ترينو وكيخرج لك دلتا ستريكتومون نيجاتيف، دوكا شنو هو لو سين تاع هذيك الترينوم كامله؟ هو لو سين تاع دونك كوم 3 ستريكتومون بوزيتيف، الور دونك ديك 3 اكس كاري بلس 3 اكس بلس 2 غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. هادشي بوغ توت اكس ابارتين بوغ توت اكس ابارتين ار، ولكن حنا خدامين غير هذه صحيحه بوغ توت اكس ابارتين ار، دونك غتكون صحيحه بوغ توت اكس ابارتين لهاد لانترفال. اي اون et x au carré et ou les x rend strictement positif pour tout x à partir de l'intervalle. Donc هذا strictement positif ou x qui est strictement positif. Donc هذا strictement positif على x اللي هي strictement positif غتعطينا ديما شي حاجه strictement positif. Donc 3x au carré plus 3x plus 2 le tout le x راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتي لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. نتمنى هادشي يكون مفهوم. بتيت بي شنو قالوا لنا؟ اون ديدوير كو لو سين تاع جي بريم دو اكس اي سولوي دو اكس موان 1 سور هاد لانترفال هذا. دوكا اش غندير هنا؟ غادي نمشي ندير طابلو، نحاول نجمع هادشي في طابلو دو سين. دوك علاش غنخدم انا؟ غنخدم غير على الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي، غنخدم غير على هاد لانترفال هذا. دوك غندير هنا 0 وغندير هنا بلس انفين. مزيان. اول حاجه اش غندير؟ غادي نكتب هادي ولا نسبق باكس موان 1 ولا ندير اكس موان 1 ومن بعد ندير 3 اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 2 كلشي على اكس، وعاد من بعد ندير البرودوي. ملي غندير البرودوي شنو هو البرودوي؟ ملي غندير هادي فوا هادي شنو هو البرودوي؟ البرودوي راه هو جي بريم. دوك غندير هنا جي بريم دو اكس. مزيان. دونك هادي فين كتانولا؟ هادي كتانولا هادي كتانولا في الان. ها هو الان. هنا كنديرو لو سين تاع ا. شنو هو ا؟ هو الكوفيسيون تاع اكس. الكوفيسيون تاع اكس راه هو 1، دونك كي داير 1 راه ستريكتومون بوزيتيف. هنا غندير ستريكتومون نيجاتيف. مزيان. هادشي كي داير هذا راه مونطرينا بانه ستريكتومون بوزيتيف، مونطرينا بانه ستريكتومون بوزيتيف. ها هو. دونك كيفاش غتكون جي بريم؟ دونك هذه تانولات، دونك جي بريم غادي تانولي. علاش؟ لان في الجي بريم كاينه اكس موان 1، دونك الا تانولات اكس موان 1 راه البرودوي غادي تانولا، سيتادير جي بريم غادي تانولا. دونك غندير هنا بلس وهنا موان. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ دونك لو سين، دونك اش كتلاحظوا؟ راه لو سين تاع جي بريم راه هو لو سين تاع اكس موان 1 موان بلس بلس اكس موان 1 تانولات في 1 تاع جي بريم تانولات في 1. دونك لو سين دو جي بريم دو اكس يسولوي دو اكس موان 1 سور شنو؟ سور شنو انترفال؟ غير على 0 بلس انفيني. مزيان. دوك حنا جاوبنا على بتيت بي. دابا غنمشي لا تروازيام كيستيون. قالوا لنا مونطري كو montrer que G est décroissante sur 0,1 est croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc هادشي d'après هادشي اللي قلت هنا. دوك
دونك اش غنقول هنا on a جي بريم دو اكس كي دايره على الانترفال 0 1. واخا غتبعوا معايا فيكم هنا درت واحد البتيت ايرور هنايا، بتيت ايرور، ردوا معايا البال هادي راه ما مديفيناش في الزيرو، دونك حتى جي بريم راه ما مديفيناش في الزيرو، سمحوا لي فيكم. دونك كي دايره جي بريم على الانترفال 0 1، اذا جي بريم دو اكس كي دايره قلنا راها نيجاتيف على 0 1، كي دايره جي بريم راها نيجاتيف. دونك اون جي بريم دو اكس est inférieur ou égal à 0 pour tout x appartient à l'intervalle 0 1. واخا ندير هنا 1 داخله. علاش قلت هنا الان داخله؟ لان درت هنا ويكال ولا حيت عطاونا هنا الان داخله. دونك شنو؟ دونك لا ديريفي تاع جي بريم نيجاتيف على هاد الانترفال، دونك كيفاش غتكون هنا جي على هاد الانترفال؟ دونك شنو؟ دونك جي لا فونكسيون جي اي décroissante sur هاد الانترفال هذا. مزيان. اي اون كي دايره جي بريم على الانترفال 1 بلس لانفيني 1 داخله، كي دايره جي بريم راه بوزيتيف، دونك لا فونكسيون جي غادي تكون كرواسونت. دونك اشنو؟ دونك جي اي كرواسونت sur l'intervalle 1 plus l'infini fermé في 1. علاش قلت هنا او ايكال 0؟ لان 1 داخله. ردوا البال ملي يكون اكس ايكال 1، ملي يكون اكس ايكال 1 جي بريم شحال كتساوي؟ كتساوي 0. داكشي علاش قلت هنا او ايكال 0 و ميم شوز هنا عاوتاني. مزيان نتمنى شي يكون فوق. دونك قالوا لنا دي كرواسونط راه مزيان وكرواسونط راه مزيان. قالوا لنا اون دير كو جي بريم مزيان. دونك اون نحاول تشوفوا شنو غندير هنا. غادي نحاول نرجع للطابلو. غندير هنا جي بريم دو اكس وغندير هنا لي فارياسيون تاع لا فونكسيون جي. مزيان. جي بريم و جي راه ما مديفينينش في الزيرو، بجوجهم ما مديفينينش لو زيرو. دونك نعاود نقول هادشي اللي درت هنا هو اللي غندير هنا بالنسبه لجي بريما. دونك قلنا هنا بانها راه دي كرواسونط، ها هي دي كرواسونط وهنا راها كرواسونط. مزيان. ما غاديش نحاول ندير لي ليميت لان ما غاديش نحتاجهم. غنمشي نكالكولي جي دو 1. جي دو 1 ها فين غادي تكالكوليها؟ فين ما لقيتي هنا اكس غادي تعوضها ب 1. دوكا تعطينا هنا 1 موا 1 مشات، هنا لين دو 1 هي 0، دوكا تبقى لك غير 3. هنا غتعطيك 1 موان زا، 1 موان زا هي 0، لين دو 1 هي 0، دوكا تبقى لك غير ديك 3. دوكا ندير هنا 3. مزيان. مزيان. دوكا اش كتلاحظوا هنايا؟ اون جي بريم دو 1. جي بريم دابا كندوي على جي بريم. شنو هي جي بريم دو 1؟ هي 0. مزيان. انا ملي يكون اكس ايكال 1 شحال كتساوي جي بريم دو 1؟ هي 0. واشنو اخر عندنا؟ اي جي بريم لاحظوا راه شونجات لو سين، شونج دو سين. مزيان. هنا منين شونجات من الموا للبلوس، من الموا للبلوس. دونك جي دو 1 اللي هي 3 غادي تكون فالور مينيمال. علاش؟ لان شونجات من الموا. دونك جوج تاع لي كونديسيون بعدا خصها تكون جي بريم خصها تانولا، وخصها تانولا في شي غيال، وخصها تكون كتشونجي لو سين في داك لو غيال. دونك ليماج جي دو 1 ليماج تاع داك لا غادي تكون فالور ماكسيمال ولا مينيمال. باش غادي نعرفوا واش ماكسيمال ولا مينيمال؟ هنا شونجات من الموا للبلوس، دونك غادي تكون مينيمال. كون شونجات من البلوس للموا غادي تكون فالور ماكسيمال. الوغ شنو؟ الوغ جي دو 1 اللي هي شنو هي جي دو 1؟ راه هي 3 مالها ايتون فالور مينيمال دو جي سور. ديما ملي تقول فالور مينيمال ولا ماكسيمال قول علاش من الانترفال، على الانترفال هذا 0 بلس انفين.
دونك غنمشي نكتب اشنا هي لا ديفينيسيون تاع هادشي اللي كتبت هنا، لا ديفينيسيون ماتيماتيك تاع هادشي. دونك اشنو ولا بار سويت دونك جي دو اكس اشنو قلنا على هادي راها فالور مينيمال، دونك غادي تكون سوبيريور او ايغال من جي دو 1 اللي هي 3. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان لهاد لانترفال هذا. داكشي علاش قلت لكم ديما خصكم تكتبوا اش من لانترفال. وكي دايره 3 براسها راه سوبيريور من 0، دونك جي دو اكس راه سوبيريور من 3. و بويسكو 3 سوبيريور ستريكتومون من 0، دونك يقدر دير بحال هكا حيد هادشي. دونك غادي تبقى لك بان جي دو اكس راها حيد هادشي اللي كاين هنا. دونك غتبقى لك اش غتبقى لك تما بان جي دو اكس راه سوبيريور ستريكتومون من 3. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. اسمحوا لي ناخذ ورقه جديده. مزيان، دونك سالينا البروميير بارتي. دابا غندوز معكم لا دوزيام بارتي اللي فيها ليتود تاع لا فونكسيون اف. لا دوزيام بارتي عطاونا قلنا اف دو اكس هي لا فونكسيون اللي معرفه بهاد لا فورميلا هادي x موان 1 بلس x موان 1 بلس ln دو x لو تو على x كاري. وعطاونا الدومين هادشي بوغ توت x ابارتي لاش من انترفال 0 بلس انفين. من اخر عطاونا دونك هذا هو دي دو اف. قالوا لنا راه مديفيني على هذاك الانترفال، دونك غنخدموا هذاك هو دي دو اف. وقالوا لنا هنا سوا سي دو اف سا كورب ريبريزونتاتيف دون ان روبير اورثونورمي. عطاونا هنا لونيتي باش غادي نخدمو. غناخدو كل واحد هي ان سنتي ولا اون سنتي. نبدا بلا بروميير كيسيون. قالوا لنا مونطري كو بوغ توت اكس ابارتي لهاد الانترفال بان هذه هي لا ديريفي تاع اف دو اكس. دونك اول حاجه غنبدا بها هي سوا. ديما ملي يقول لك مونطري شي حاجه فيها بوغ توت بدا بسوا اكس ولا ايغريك ولا شوف الفاريابل اللي عندك، خدم على داك الانترفال اللي عطاوك. هنا ما قالوش لنا مونطري بان ديريفابل، دونك غنمشي نخدمو نيشان ندير نيشان غنمشيو نديريفيو اون اف بريم دو اكس ايكال يلا هي اكس موان 1. الا لاحظتوا هنايا لا فونكسيون راه فيها لا سوم تاع دو فونكسيون. اعتبر هادي او وهادي هي في، دونك عطينا هي لا ديريفي تاع هادي بلس لا ديريفي تاع هادي غير بشويه هنا. لا ديريفي تاع هادي لا ديريفي تاع اكس هي 1 ولا ديريفي تاع موان 1 هي 0 بلس. الا لاحظتوا معايا هادي كتكتب على شكل او على في، او على في. دونك خصك تكون عارف هادي او على في. لا ديريفي تاع شنو هي او بريم في موان او في بري لو تو على في او كار. هاي او هادي كامله هي او وهادي كامله هي في. دونك اول حاجه غنبدا بلا ديريفي تاع هادي. لا ديريفي تاع هادي تاع داكشي اللي كاين الفوق. لا ديريفي تاع اكس هي 1، لا ديريفي تاع موان هي 0، لا ديريفي تاع الين دو اكس هي بلس 1 سور اكس. اشنو ندير دابا؟ لا درت او بريم هادشي كامل فوا في، في هي اكس او كار الموان. دابا او غادي نخلي هادشي كامل نخليه، غنعطي هاد الموان غندير الاقواس عافاكم اكس موان 1 بلس الين دو اكس. اشنو هي دي كامله؟ هي او فوا في. شنو لا ديريفي تاع هادي؟ لا ديريفي تاع هادي هي 2 اكس. وما تنساوش كلشي على اكس او كاري لو تو او كاري في او كاري. دابا عندي في هي اكس او كاري ومع او كاري عطاتينا لا بيسونس 4 من بعد. دونك انا عطاتنا اكس لا بيسونس 4. هنايا غادي نحاول نديفلوبي هنايا. واخا نمشي نديفلوبي. دونك عطاتنا اكس كاري فوا 1 هي اكس كاري. وإلا لاحظتوا خصنا نوصل للجي. وشنو هي الجي؟ راه هي هادي. دونك ردوا البال راه خصكم توصلوا في الدينوميناتور، خص تخرج لنا هادي
تخرج لنا هاد لا فونكسيون هادي معليش شنو ماشي المهم خص تخرج لنا ديك جي. دونك مشينا نديفلوبي هنا. دونك عطاتني اكس كاري فوا 1 اللي هي اكس كاري، اكس كاري بلس اكس كاري في ان سول اكس غادي نختزل بواحد اكس غتبقى لنا بلس اكس. مزيان واخا نمشي غير بشويه. دونك هنا اكس كاري في 2 اكس هي 2 اكس او كاري موان زان فوا 2 اكس هي موان 2 اكس عطاتينا بلس 2 اكس الين 2 اكس. خليو المعتل من بعد. دوك تعطينا هنا اكس كاري بلس اكس موان 2 اكس كاري بلس 2 اكس موان 2 اكس الين 2 اكس. مزيان عطاتينا هي 1 بلس هنا اكس كاري موان 2 اكس كاري هي موان اكس كاري اكس بلس 2 اكس هي بلس 3 اكس موان 2 اكس الين 2 اكس. هادي ما كاينش مع متجمع. الا رديتو البال هنا عندي اكس وهنا عندي اكس وهنا عندي اكس وهنا كاينه اكس غادي نفاكتوريزي بواحد الاكس وغادي نختزل. هنا كاينه اكس وهنا غادي نفاكتوريزي ياك. دابا ملي غادي نفاكتوريزي غنختزل. دوك غتبقى لي اكس على بيسونس 3 وهنا غادي نحيدها. دوك غتعطينا موان اكس بلس 3 موان 2 الى 2 اكس. فهمتوني شنو درت هنا؟ مشيت لهنا كاينه اكس وكاينه اكس وكاينه فاكتوريزيت بها واختزلت غتبقى هنا اكس على بيسونس 3. اشنو غندير هنايا؟ غنحاول نرجع لو دينوميناتور كومان. دونك هاد الان غنرجعها هي اكس على بيسونس 3 على اكس على بيسونس 3. دونك عطينا اكس على بيسونس 3 موان اكس بلس 3 موان 2 الى 2 اكس. وشنو هي هادي؟ هادي راه هي جي دو اكس. انا شوفوا معايا جي دو اكس لهيه. شوف انا اكس على بيسونس 3 ها هي، هذيك موان اكس ها هي، هذيك بلس 3 ها هي، وهذيك موان 2 الى 2 اكس. دونك هذه هي جي دو اكس على اكس على بيسونس 3. دونك عطاونا هنا على اكس على بيسونس 3. مزيان. شنو قالوا لنا من بعد؟ بوي اون ديدوير كو اف اي كرواسونت. نحاولوا نديدويزون كو اف اي كرواسونت. دونك اون دونك هنا باش نشوف لي فارياسيون تاع اف غنمشي نشوف لو سين تاع لا ديريفي. كي دايره اكس على بيسونس 3. اكس على بيسونس 3 راها ستريكتومون بوزيتيف بور توت اكس ابارتيال دي دو اف اللي هو لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. اي كي دايره جي دو اكس شوفوا معايا شنو لقينا في بتيت بي. في بتيت بي لقينا بان جي دو اكس راه سوبيريور ستريكتومون من 0 في هاد لا كيسيون هادي في هادشي اللي درنا. كي دايره جي دو اكس راه ستريكتومون بوزيتيف هادشي بور توت اكس ابارتيال هاد لانترفال. دونك اشنو؟ دونك هادي على هادي. دونك هاد جي دو اكس ستريكتومون بوزيتيف و اكس على بيسونس 3 ستريكتومون بوزيتيف. دونك جي دو اكس على اكس على بيسونس 3 غادي تبقى ستريكتومون بوزيتيف بور توت اكس ابارتيال هاد لانترفال. وشنو هي جي دو اكس على اكس على بيسونس 3؟ راه هي اف بريم دو اكس. دونك كي دايره اف بريم اف بريم راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غادي تكون اف غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. دونك كيفاش غتكون اف؟ قلت لكم غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. الا رديتو البال هنا قالوا لنا غير كرواسونت. علاش؟ لان الا كانت واحد الفونكسيون ستريكتومون كرواسونت دونك عندي الحق نقول راه كرواسونت، ولكن العكس لا. الا كانت كرواسونت ما عنديش الحق نقول ستريكتومون، ولكن الا كانت عندك ستريكتومون عندك الحق تحيدها. دونك اف اي كرواسونت. الا رديتو البال هنا ما درتش اكس، دونك هنا ما غنديرش بور توت اكس، غندير سور لانترفال بلا اكس. مزيان. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون بتيتا. قالوا لنا مونطري كو لا ليميت كون اكس تون فير 0 بلس تاع اف دو اكس. مزيان. اون
دونك غادي نمشي نرومبلاسي اف داكشي اللي كتساوي هي اكس موان زان واخا نمشي نعوض. شحال عطاتينا هنا؟ عطاتينا ان. مزيان. هنا شحال عطاتينا؟ عطاتينا زيرو بلس حيت عندي اوكار. هنا عطاتينا موان لانفيني. دونك غنقول كتساوي موان لانفيني ونقول علاش. غير بشويه. لا ليميت كون اكس طون زيرو بلس تاع هادي تاع اكس موان شحال كتساوي هادي؟ كتساوي موان زان. مزيان. اي لا ليميت كون اكس طون زيرو بلس تاع اكس او كار شحال كتساوي هادي؟ كتساوي زيرو بلس. اي لا ليميت كون اكس طون زيرو بلس تاع اكس موان زان بلس الين دو اكس. حاولوا تجمعوا معايا هنا زيرو موان زان هي موان زان، ولكن شنو هي لا ليميت تاع الين دو اكس؟ هذه خصكم تكونوا عارفينها. لا ليميت كون اكس طون زيرو بلس تاع الين دو اكس راه هي موان لانفيني. دونك موان لانفيني موان زان غادي تبقى هي موان لانفيني. وما تنساوش هادي موان لانفيني، هادي موان لانفيني وهادي عطاتنا زيرو بلس. موان لانفيني على زيرو بلس راه هي موان لانفيني. موان لانفيني على زيرو بلس راه هي موان لانفيني. من هادشي يكون مفهوم. دونك لا ليميت شحال كتساوي موان لانفيني. وهنا قلت لكم علاش. وهاد الموان غادي موان موان لانفيني راه غتعطينا هي موان لانفيني. قالوا لنا بوي انتربريتي جيوميتريكمون لو ريزولتا اوبتوني. مزيان. دونك غناخذ واحد الصفحه هنايا غادي نبدا نجمع فيها داكشي كامل اللي غنديرو. حاولوا تتبعوا معايا. غندير واحد الورقه غنبدا نجمع فيها اي حاجه لقيتها جيوميتريكمون نحاول نجمعها باش ملي نبغي نكونستروي سي دو اف يجيني ساهل. مزيان. دابا شنو لقينا؟ لقينا بان لا ليميت كون اكس طون فير زيرو بلس تاع اف دو اكس ايكالا موان زان. اش كيعني هادشي؟ عندك اكس غاديه لزيرو وعندك اف دو اكس غاديه لموان لانفيني. دونك عندك اكس اف دو اكس من اخر عندك واحد البوان. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لا كورب خص يمشي لهاد البوان. دابا هاد البوان فين هي؟ انا غندير هنا اكس وغندير هنا اف دو اكس. دابا فين هي البوان؟ زيرو موان لانفيني. زيرو موان لانفيني راه هي هاد البوان هاد. هي هاد البوان. دابا لا كورب انا غندير لا كورب بالزرق. لا كورب اش كتعني هاد الكتابه؟ كتعني بان ملي يكون اكس طون فير زيرو ادروات يفدو اكس فين كتقرب من الموان لانفيني. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان سي دو اف خص يكون كيقرب لهاد البوان زيرو موان لانفيني. دابا فين هي هاد البوان زيرو موان لانفيني؟ زيرو موان لانفيني هي هادي. دونك سي دو اف خص يبدا يقرب ليها. ردوا البال هنا راه ما قلتش خص يوصل ليها، غير كيقرب ليها. دونك غادي يقرب ليها شي حاجه بحال هكا. ردوا البال ما غاديش يوصل ليها. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ اشنو كيمثل هاد لا دروات بالنسبه للسي دو اف؟ اسيمبتوت. دونك غنجي هنا وغنكمل. دونك خليو هاد المعلومه هادي، خليوها حتى من بعد. دونك انا غندير اون لا ليميت كون اكس طون فير زيرو بلس دو اف دو اكس ايكال ا موان لانفيني. الور سي دو اف admet l'axe désordonné comme شنو؟ comme asymptote. comme asymptote اشنو؟ au voisinage نقدر نزيد هنا au voisinage دو زيرو ادروات. علاش قلت هنا ادروات؟ علاش هنا ما قلتش بان راه سي دو اف غيبدا يقرب من هنا؟ لان هنا اكس راه كيقرب لزيرو ادروات. هذه هي ادروات. داكشي علاش ما درتش هاد الحاله هادي.
هادشي يكون فوق. ندوز معاكم لبتيت بي. قالوا لنا مونطري كو هاد ليميت ايكال زيرو. واخا مزيان. اون لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع شنو قالوا لنا تمايا؟ تاع اكس موان 1 بلوس إلين دو اكس على اكس كار. هذا شنو كتساوي؟ هي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني. غادي نفرق، عطاتنا هي اكس موان 1 على اكس او كاري بلوس إلين دو اكس على اكس او كاري. شنو طبقت هنا؟ طبقت هاد القاعده دي ا بلوس بي سور سي راه هي ا سور سي بلوس بي سور سي. مزيان. عطاونا لا ليميت هي زيرو، غنشوفو هي علاش. دونك هاد ليميت غندير ايكال زيرو غنقول علاش. كار لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع اكس موان 1 على اكس او كار الا رديتو مال هادي فونكسيون راسيونيل. دونك غناخدو غير لي مونوم دو بلو دوغري. المونوم دو بلو دوغري الفوق هو اكس والمونوم دو بلو دوغري هو اكس كار. مزيان. عطاتنا هي لا ليميت بلوس لانفيني تاع 1 سور اكس وواحد على بلوس لانفيني راه هي زيرو. دونك في الحقيقه غندير هنا زيرو بلوس زيرو اللي هي زيرو. اي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع إلين دو اكس على اكس كاري. هادي راها هي عطاونا في الرومارك إلين تاع اكس على اكس كاري بلوس لانفيني هي زيرو. دونك زيرو بلوس زيرو غتعطينا زيرو. دونك انا مونطريت هادي. شنو بقى لنا؟ بوي لا ليميت بلوس لانفيني دو اف دو اكس ايكال بلوس لانفيني. اون لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع اف دو اكس ايكال هي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع شنو؟ غنعوض اف دو اكس بداكشي اللي كتساوي هي اكس موان 1 بلوس دونك لا ليميت تاع هادي شحال كتساوي؟ هادي كتساوي زيرو ولا ليميت تاع هادي شحال هي بلوس لانفيني. دونك بلوس انفيني بلوس زيرو هي بلوس 1. نقول علاش. كار لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع اكس موان 1 هادي لا ليميت تاعها هي بلوس انفيني. مزيان. اي لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع هادشي هادي راه لا حسبناها هي هادي اش كتساوي زيرو هي اللي حسبنا في لا بروميير بارتي من لا كيسيون. مزيان. دونك لقينا لا ليميت بلوس انفيني هي بلوس انفيني. لقينا لا ليميت بلوس انفيني. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان السي دو اف خصو يكون كيقرب غير هاد لا ليميت هادي خصك انت ترجمها للسي دو اف. اي حاجه درتيها تقدر تجبد منها شي حاجه جيومتريك وجبدها باش ملي تبغي تكونسيرفي السي دو اف في لا ديرنيير كيسيون تلقى راسك وادر جاوبتي على كلشي. هنا اكس فين كيقرب؟ لابسيس فين كيقرب؟ بلوس لانفين. و اف دو اكس فين كتقرب حتى هي البلوس لانفين. دونك واش كيعني بان السي دو اف خص يكون كيقرب لهاد البوين. هادشي اللي كنقول لك هنا ما تكتبوش غير في دماغك. فين هي بلوس انفيني بلوس انفيني بلوس انفيني بلوس انفيني راه هي هادي. راه ملي كنحبس هنا كنتيبوزي بحال بلوس انفيني هنا وملي كنحبس هنا كندير هاد السهم زعما راه بلوس انفيني تما. دونك فين هي بلوس انفيني بلوس انفيني؟ هذه هي البوان اللي نقدر نعتبرها دابسيس بلوس انفيني ودوردوني بلوس انفيني. دونك السي دو اف خص يوصل لديك البوان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. خلي هادشي تمنى. دونك ندوز معكم دابا لابارتي الاخرانيه السي. سي شنو قالوا لنا؟ مونطري كو لا دروات تاعها ايت اون اسيمبتوت اوبليك. دونك ندير هنا مونطرون كو لا دروات دلتا ديكواسيون y égale x moins 1 est une asymptote oblique à C de f au voisinage le plus infini. C'est-à-dire اشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري هاد لا ليميت. خصني نمونطري بان لا ليميت كون اكس طون فير بلوس انفيني. علاش بلوس؟ لانهم قالوا لي او فوازيناج بلوس انفيني تاع اف دو اكس موان ايكغيك. خصني نمونطري بان هادي كالا زيرو. دونك الا مونطريت هادشي غنقول هادشي اللي قالوا لي. اون لا ليميت كون اكس طون فير بلوس انفيني تاع اف دو اكس موان ايكغيك ايتيكالا لا ليميت. علاش ما كتبتش انا؟ لا ما غيبقاش ليا لاسباس. نورمالمون خصني نكتب قدام تساوي.
شنو غندير هنا؟ غادي نمشي نرومبلاسي اف دو اكس بداش اللي كتساوي. شنو هي اف دو اكس؟ نرجع لاف دو اكس، هي اكس موان 1 بلس اكس موان 1 بلس ln دو اكس لو تو على اكس او كار. هادشي كامل غندير موا ايكغيك، ولكن هنا الموا خصك دير لا بارونتيز عافاك وعوض ايكغيك راه هي اكس موان 1. دوك غتمشي هنا عندي اكس موان 1 وعندي هنا مو اكس موان 1. دوك غتمشي لنا هادي مع هادي، دوك غتبقى لي لا ليميت بلس انفيني تاع شنو؟ تاع اكس موان 1 بلس ln دو اكس لو تو على اكس كار. وهادي راه هي هاد لا ليميت، هادي هي هاد لا ليميت ايكالا زيرو. دونك لا ليميت ايكالا زيرو. دونك انا لقيت زيرو. منين جيت هاد الزيرو هادي دابري بتيت بي راه مونطرينا بان هاد لا ليميت راه هي زيرو. من هادشي يكون مفهوم. دونك اشنو؟ دونك لقيت هادشي. دونك اش غنقول؟ دونك دلتا ديكواسيون y ايكالا x موان 1 مالو ايتون اسيمبتوت. كنحاول نسر بيه واحد شويه باش الفيديو عاوتاني ما طوالش بزاف. ايتون اسيمبتوت اوبليك ا سي دو اف اشنو au voisinage de plus infini. مزيان. دونك هادشي اللي درت هنا درت لانتربريتاسيون ياك. غنمشي نمثلها. دونك اش غندير هنا؟ غادي نمشي نمثل هاد لا دروات هادي، لا دروات y ايكالا x موان 1. دونك باش نمثل هنا غنمشي نعطي الاكس القيم. دونك غناخذ هنا قالوا لي خذ 1 سنتيم، واحد هي 1 سنتيم. ردوا البال هاد لا كورب راه من بعد غندير معكم لا كورب هنا، غير تسناو. هنا كندير غير الوسع. هادي راه ماشي هي لا كورب فينال، انا غير كنقول لكم باش ديروا الوسع حتى الاخر عاد كونستروي داكشي يكون مزيان. دابا غنمشي نكونستروي. قلنا بان هذا راه اسيمبتوت، هذا هو دلتا، هذا راه اسيمبتوت او فوازيناج تاع بلس لانفيني. دونك في بلس لانفيني خص يكون سي دو اف كيقرب لهاد لا دروات. بعدا نكونستروي هاد لا دروات غنعطي الاكس قيمه، نعطي الاكس في المثال واحد ونحسب. دونك ملي غنعطي الاكس واحد غادي نلقى ايكغيك هي زيرو. دونك غنمشي للبوان 1 0 هي هادي. دونك هاد لا دروات خص يمر من هاد البوان. غنعطي القيمه اخرى عاوتاني الاكس، نعطيها في المثال 5 1 2 3 4 5. مزيان هادي هي 5. سانك موان زا هي 4. ها 1 2 3 4. قلنا هذا بانه راه اشنو كيمثل هاد لا دروات هذا اسيمبتوت. عارفين شنو المعنى تاع اسيمبتوت؟ هي السي دو اف. السي دو اف خص يكون كيقرب لهاد لا دروات حدا بلس لانفيني، حدا بلس انفيني. دونك يقدر يبدا يقرب ليه من التحت ولا يبدا يقرب ليه من الفوق. علاش ما درتش هاد الجهه؟ لان حنا داويين غير هذا راه اسيمبتوت غير او فوازيناج دو بلس لانفيني، غير حدا بلس لانفيني. نورمالمون هاد الخط هذا خصني نرسمو غير بلا ما نرسم من هنا. معنى اخر نحط النقط، ولكن ملي نبغي نكونستروي نحبس غير هنا. علاش؟ لان هذاك اسيمبتوت غير او فوازيناج دو بلس انفيني. ما كيهمنيش هنا، كيهمني غير ملي يكون اكس حدا بلس انفيني. ماشي قلت لكم ما جوج الحالات، باقي غنحيدوا وحده. مازال دابا ما عرفناش واش هذه اللي غتبقى ولا هذه. المهم ما يقدرش يكونوا بجد، غير وحده فيهم. من بعد غنشوفوا واش غيبقى هذا الحال ولا هذا الكا. مزيان. الا رديتوا البال راه السي دو اف كيمشي لديك، كيقرب لديك البوان. مزيان. نمشي معكم للطروازيام. لا تروازيام كيسيون قالوا لنا مونطري بان هاد لي ايكغيك est une équation cartésienne de la tangente t à la courbe ci de f au point. Donc on a t سماونا دابا هذيك لا دروات قالوا لنا سماوها t. دابا شنو هي ليكواسيون تاع الطونجونت؟ ليكواسيون تاع الطونجونت هي اللي خصك تكون حافظها عافاك. هي f بريم دو a لو تو فاكتور تاع x بلس a بلس f دو a. دابا غنمشي ل a غنعطيها علاش؟ لان عطاوني هنا البوان. عطاوني دابا هاد ال a هي واحد، عطاوني الأ هي واحد. دونك فيما لقيت لهاديك الأ غنعوضها بواحد. دونك عطاتني هي اف بريم دو 1 لو تو فاكتور تاع اكس موان 1 بلس اف دو 1. مزيان. دونك غندير هنا تي وغندير هنا ايكغيك. اشنو هي اف بريم دو 1؟ دونك غنمشي هنا الاف بريم وغنعوض. اف بريم دو 1. شنو هي اف بريم دو 1؟ هي اشني هذه هي اف بريم. دوك تعطيني هي جي دو 1 فيما لقيت اكس نعوضها بعدا. عطيني على ا بيسونس 3 اللي هي
جي دو ان. وشنو هي جي دو ان؟ جي دو ا راه فايت حسبناه قبيله لقينا هي 3، دونك هذه غتعطينا 3 فاكتور تاع اكس موان 1 بلس اف دو ان. شنو هي اف دو ان؟ رجع معنا وفين ما لقيتي اكس عوضها ب 1، دونك 1 موان 1 مشات هنا، 1 موان 1 مشات لإلين دو 1 لإلين دو 1 راه هي 0، دونك غتعطينا 0 على 1 اللي هي 0، دونك اف دو 1 هي 0، دونك هنا بلس 0. واصلا راه عطاوها لنا في لا كيسيون، راه عطاونا هنا 1 0. اش كيعني اش كتعني هاد 1 0؟ نورمالمون في هاد البوان راه كتكون ا اف دو ا. دوك شنو هي ليماج تاع واحد؟ راه هي 0، عطاوها لنا هما اصلا هنايا. شتي 1 0، شنو هي الزيرو هادي؟ راه هي ليماج تاع هاد الان. مزيان، دوك عطاتنا هاد الايكغيك اللي هي غادي نشر هنايا، غتعطينا هي 3 زيكس و 3 في موان 1 هي موان 3. مال هادي ايتون ما شنو ايتون ايكواسيون ولا ايتون ايكواسيون est une équation de la tangente A si de F فاش من point au point فاش من point هي 1 0 هي 1 اف دو 1. هاد الزيرو هادي راه هي ليماج دو 1. دوك غنمشي لهاديك البوان اللي عطاونا 1 0 1 0. فين هي 1 0؟ هي هاد البوان هادي. غنمشي لهاد البوان وغادي نكونستروي ديك الطونجونت. شنو هو الطونجونت؟ الطونجونت هي هادي. شنو هي ليكواسيون تاعو؟ هي y ايكالا 3 اكس موان 3. مزيان، دوك شنو هي ليماج شنو هي ليماج تاع 0؟ الا عطيت الاكس 0 شحال غنلقى في y؟ هي موان 3. دونك هاد الطونجونت راه كيمر من هاد البوان 0 موان 3. ها هي 0 ها هي 0 بالنسبه لي زيكس، وفين هي موان 3 هي هادي. مزيان، دونك هاد لاكورب خص يكون كيمر من هادي. وشنو هي ليماج دو 1؟ ليماج دو 1 عطاتينا هنا 3 موان 3 اللي هي 0 هي هادي. دونك فين هو الطونجونت؟ هو هذا. وهاد الطونجونت راه الطونجونت غير في هاد البوان هادي، غير في هاد البوان. دونك بلا ما ترسم المستقيم كامل، رسم حدا غير هاد البوان هادي. واخا مازال ما عرفتش منين غادي يمر، المهم هذا هو الطونجونت في هاد البوان. هاد البوان راه هي البوان 1 0. تمنى هادشي يكون مفهوم. اشنو قالوا لنا؟ construire dans le même repère la droite T ها هو et la courbe C de F. ولكن عطاونا هنا قالوا لنا on admet que la courbe C de F admet un unique point d'inflexion que l'on ne cherche pas à déterminer. donc قالوا لنا ملي غتبغي تكونستروي سي دو اف راه غادي تلقى راسك ضروري خصك دير واحد البوان دانفليكسيون بلا ما تحددها. المهم غير طبق راه كاين واحد البوان دانفليكسيون. نمشيو نشوفوا واش بصح غادي نحتاجوا البوان دانفليكسيون. مزيان، يلا حاولوا تتبعوا معايا فيكم. دابا قلنا بان السيدو هذا طونجونت ياك، هذا طونجونت. دونك طونجونت شنو هي الطونجونت؟ بعدا شنو هي المعنى تاع الطونجونت؟ اول حاجه خصكم تكونوا فاهمين بعدا شنو هي المعنى تاع الطونجونت. سمحوا لي عافاكم ناخذ شي ورقه باش نشرح لكم هنا. دابا هذا الطونجونت في هاد البوان شنو هي المعنى تاعو؟ كاينين 4 تاع ليكا. يقدر يكون السيدو اف بحال هكا. ديما ملي تبغي تكونستروي طونجونت ما تحاولش تدخل للبوان، حاول تخرج من البوان. دابا اش كيمثل هاد لادروات؟ هذا راه كيمثل الطونجونت بالنسبه للسيدو اف. هذا هو السيدو اف. كاين هاد الكا ولا يقدر تكون بحال هكا ولا كاينه. دابا لا درت جوج تاع ليكا. كاينه عاوتاني واحد الكا. كاينين هذا انا درت جوج، باقي غندير لكم جوج اخرين. يقدر يجي السيدو اب بحال هكا ويخرج بحال هكا. هذا راه طونجونت في هذا البوان، زائد هذا البوان كتكون بوان دانفليكسيون. شنو هي بوان دانفليكسيون؟ هي واحد البوان فين السيدو اف كيترافيرسي سا طونجونت، كيقطع الطونجونت. دابا الا رديتي لباس السيدو اف راه قطع الطونجونت. دونك في هذا البوان راه عندك طونجونت وعندك بوان دانفليكسيون. ولا كاينه واحد الكا اخرى هي هذه.
هادو هما 4 خليكات اللي كاينين في الطونجونت. مزيان، دابا حنا عندنا طونجونت هنايا، دونك سي دو اف غادي يكون خارج بحال هكا، وغادي يجي بحال هكا لهنا. ما تنساوش هذا راه اسيمبتوت، بمعنى اخر خص سي دو اف يكون كيقرب ليه. مزيان لاحظوا معايا دابا واحد القضيه، الا سي دو اف كمل بحال هكا، الا كمل بحال هكا غادي يقطع ليا هذا، غادي يقطع لنا هذا، وهو ما خصوش يقطع. ما خصوش يقطع علاش؟ لان الا قطع ما غاديش يمشي هنا اسيمبتوت. دوك اش خص يدير هنايا؟ خص يمشي بحال هكا، معنى اخر هنا كي داير بعدا هنايا كاين بحال كيشوف لتحت ياك، ولكن واحد الوقيته باش يمشي. دونك ما يمكنش هاد الحاله بعدا باش نكون واضحين، لانه الا مشى قطع سي دو اف غاديش ما يمكنش يرجع بحال هكا. دونك كيفاش غيدير سي دو اف؟ غادي يمشي بحال هكا، حيت عاوتاني شوف نفترضوا غيرجع، نفترضوا كاينه بوين دانفليكسيون، الا كاينه بوين دانفليكسيون غيمشي بحال هكا عاوتاني وغيقطع عاوتاني. دونك سي دو اف كيفاش غيمشي؟ غتوقع ليه واحد البوين دانفليكسيون هنايا، معنى اخر غتمشي هنا وغدير واحد طونجونت. طونجونت دا غيكون شي حاجه بحال هكا. شنو هي بوين دانفليكسيون؟ قالوا لنا هنا في لا ترويزيام كيسيون راه بان سي دو اف ادمي ان يونيك بوين دانفليكسيون ما غاديش نقلبوا عليها. دونك فين غادي تكون؟ غادي تكون بحال هكا، غادي يقطع، ها هو الطونجونت هنا غادي يقطعو وغادي يمشي بحال هكا اسيمبتوت، غادي ماشي متوازين، غادي يقرب ليه بشويه. دونك السي دو اف ردوا من هنا ما عمره ما يوصل ليه، راه غير ازلق السيلو ما خصوش يوصل ليه، غير كيقرب ليه بشويه. دونك سي لا كورب تاع لا فونكسيون اف راه داير شي حاجه بحال هكا. غنهز دابا هاد الورقه وغنحاول نقول هادشي اللي كاين هنا وننشئ هنا مزيان. غنبدا غير بالقلم الرصاص في الوطني، حاول دير غير انت القلم الرصاص. الا رديتو البال هنايا ما محتاجيناش هنا. دونك اش غادير؟ ما غاديش نمشي ندير الروبير الوسط، لا غنديرو كنكحزو شويه لهادشي. مزيان. دونك اول حاجه عندنا هنا قلنا اشنو قالوا لنا بعدا؟ رجعوا للروبير شنو عطاونا. ضروري خصنا نحترموا هادشي اللي كاين هنا. شنو قالوا لنا هنا؟ بان الروبير كيدير هنا، الروبير كيدير خص يكون بعدا اورتونورمي. شنو هي اورتونورمي؟ خص يكون اورتوغونال. دونك خص تكون عندك هنا زاويه قائمه. وشنو اخر؟ خص يكون نورمي. شنو هي نورمي؟ هي الوحده غتاخذ لا نورم تاع الاي هي لا نورم تاع الجي. شنو هي الاي والجي؟ هما لي فيكتور تاع لا باز. دونك شنو قالوا لنا؟ خذ لونيتي هي واحد، هي 1 سنتيم. دابا هنا عندي مزيان هاد البابي هنايا، عندي هذه هي 1 سنتيم هنايا. مزيان. الا لاحظتوا معايا واحد القضيه هنا، منين كيمر اول حاجه غنمشي نكونستروي طونجونت، كيمر من هذا البوين وهذا البوين 1 0 وشنو اخر و 0 موان 3. 0 موان 3 هي هذه، وشنو اخر و 1 0 هي هذه. دونك غادي نمشي نكونستروي طونجونت. والطونجونت ما تكونسترويش لا دروات كامل، لا غير حدا البوين. هاد الطونجونت فاش من البوين؟ راه الطونجونت في هاد البوين هذه، راه الطونجونت في هاد البوين هادي 1 0. دونك غنمشي لهاد 1 0 غناخذ طونجونت هو هذا. داكشي اللي خليتي من جهه اليمين خليه من جهه اليسار. مزيان. وغادي نمشي نكونستروي هاد لاسيمبتوت. شنو هي لاسيمبتوت؟ شنو هي ليكواسيون تاعو؟ هي اكس موان زائد. منين كيمر من قبيله درنا من 1 0 من هاد البوين، واش من بوين اخرى الا رديتو مع القبيله عطيت لي هادي 5 وخرجت ليا كيمر من هاد البوين 5 4 5 4. علاش؟ لان الا عطيت الاكس 5 موان زا تعطيني ايكغيك هي 4. دونك 5 4 في هي 1 2 3 4 5 وغنطلع بالكات. ها الواحد، ها الجوج، ها الثلاثه، ها الربعه، هي ولكن نردوا البال واحد القضيه. واش غنرسم لا دروات كامل؟ لا، هذا راه اسيمبتوت غير او فوازينا شاع بلس انفيني. دونك غنمشي نرسمو غير هنا. مزيان.
دوك غناخذ شنو هو هذا هو شنو سماوه تمايا، سماوه دلتا. دونك هذا هو دلتا. واخا هذا هو دلتا. شنو هي ليكواسيون تاعو؟ هي اكس ايكالا اكس موان 1. مزيان. وهذا شنو هذا هو الطونجونت. مزيان. ما تنساوش راه قلنا قبيله بان هذا راه غادي يكون، دونك غادي نحبس هذا هنا. مزيان. يلا حاولوا تبعوا معايا. دابا غنحاول تسمعوا لي عفاكم. طاح ليا كرايون. دونك قلنا هذا بانه اسيمبتوت. دونك هذا شنو هو هذا طونجونت. دونك سي دو اف ديما خرج من الطونجونت، خرج من هنا. نتيجه تاع اسيمبتوت وغادي يمشي يخرج بحال هكا. يلا عافاكم تبعوا معنا. دابا هو الا كمل بهذه الطريقه غادي يقطع، وإلا يقطع ممكن نرجع، ولكن الرجع غادي يقطع عاوتاني المره الثانيه. دوكا شنو غنديروا هنايا؟ قالوا لنا هنايا بان الا رديتو المعالق نعاود عاوتاني نرجع. قالوا لنا هنايا بان راه كاينه واحد البوان دانفليكسيون. دونك سي دو اف غادي يقطع سا طونجونت. الا ردوا البال هنا راه كاين واحد طونجونت، سي دو اف غادي يقطعو. ما تنساوش هذا اسيمبتوت. دونك غيجي بحال هكا، ماشي متوازن، كيبعد منه بشويه. مزيان. دونك فين كاينه شي بوين دانفليكسيون؟ هذيك البوين دانفليكسيون ما عرفناش بالضبط. راه قالوا لنا هنا كون شيرش با ديتيرميني، ما غاديش نبحثوا عليها. دونك فين كاينه في شي بلاصه هنايا. ودونك في شي بلاصه هنايا بحال السي دو اف غادي يقطع الطونجونت. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك غنرجع دابا وغنحاول ندير دابا بالستيلو. ما ننصحكش دير الستيلو في الوطن. انا غير غندير الستيلو باش يبان داكشي مزيان واضح. دونك هنا قلنا غنحتاجوا لواحد البوان دانفليكسيون، وقالوا لنا في ليكزيرسيس راه كاينه واحد البوان دانفليكسيون. ها هي طبقتها انا. الا رديتو البال السي دو اف راه قطع الطونجونت. هذا هو الطونجونت. غادي يكون شي طونجونت ما السي دو اف غادي يقطعو. وغابدا هادو ماشي متوازنه، نو سون با باراليل، غير كيقرب ليه بشويه. مزيان. ولكن لاحظوا معايا واحد القضيه. هنا فين حبست هذا حبستو هنا. دونك غنرجع وغنهز المساحه وغادي نمسح هاد البارتيات. واش غادي ندير؟ وغندير في الراس غندير ديك بحال هكا، وغندير هنا اكس. عاوتاني هنا هذا فين محبوس هنا. دونك غندير المسطره بحال هكا وغنمسح داكشي اللي الفوق. وغندير هنا ايكغيك ولا اف دو اكس بحال نقدر نرجع دابا ملي شفت هادشي مزيان ندير طونجونت بالستيلو. ولكن انت تاكد بان داكشي صافي راه ما غاديش نصحيو. الا رديتو معايا البال منين كيمر السيلو اف من هنا نقدر ندير واحد التسويه من هنا وندير السي من هنا. ديما كندير سام في البلاصه منين في ديك الجهه فين ما كاين السيلو اف. ونرجع لهذا ونديرو بالصدق هاد لاسيمبتوت. دونك شنو هو هذا اللي بالزرق؟ هذا هو لا كورب دو لا فونكسيون اف اللي سميتو سي دو اف. غنرجع دابا غنمشي لهنا غندير ديك ندير لا باز. دونك غندير هنا او وغندير هاد الفيكتور هي بتيت اي وغندير هي بتيت فيكتور جي. نتمنى هادشي يكون مفهوم والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.